السلام عليكم l'équipe، ان شاء الله راكم bien. معكم كابتن ارمين. اليوم في فيديو جديدة عن mode جديد في لعبه League of Legends. ال mode هذا اللي طلقوه اليوم l'équipe ودرنا عليه فيديو. Alors ال mode اسمه Arena Multi Team، واللي حيكون ان شاء الله متكون من لاعبين اثنين. لذا راح يكون معنا الضيف في هذه الحلقة اللي هو اخونا منصور، le CEO تاع Optimum Esport. Donc l'équipe راح هو يفهمنا اكثر عن اللعبة لانه هو بدا يلعبها، انا مازال ما بديتش نلعبها. Donc نلعبوها. المهم متكونه بين اربعة les teams، وكل team زوج لاعبين، وحتكون في Arena، يعني 2 versus 2. راح يكون فيه spell ات، راح يكون فيه كثير من الاشياء، ولكن حنشوفوا اخونا منصور هو اللي يفهمنا اكثر واكثر. المهم l'équipe، قبل ما نبداو ما تنساوش like، j'aime، partage. Let's go. هذه يجيب هيمر. فهمنا برك à peu près le mode كيفاش داير. ال mode كيفاش داير؟ عندنا Arena 2 v 2 v 2 v 2 كيما TFT. عندنا ال HP تاع l'équipe تاعنا، à chaque fois يعطونا augments. هادو ال augments قادر يعطوك runes، قادر يعطوك buffs، قادر يعطوك حاجه، ويعطوك ال gold chaque deux tours. L'équipe اللي توصل ال HP تاعها ب les rounds توصل zéro تخرج. C'est ça. ايوا، واش نبيكيو؟ بيكي مالفيت؟ تقدر تقول مالفيت is bad سيته. واش نبيكي؟ جري جري جري. بيكي هيمر، بيكي هيمر. داريوس، داريوس. بيكي هيمر، بيكي هيمر، ارمين هيمر. داريوس. هيمر. لا، كلي حاجة اللي باغي يلعبها هو، حاجة اللي باغي. معليش. واش لازم نشري؟ عندك عطي لك 1000 دراهم، ما تشريش هذيك ال potion bien sûr تاع 700، شري les items تاع starter. واحد فيهم. واحد حسب ال champion تاعك. كيما انت ليس عندك Guardian Hammer عطاك speed و AD، عطاك speed مليحة في دارك. كريمسون. انا مبلوكي، ما قدرتش نمشي. مازال ها. شغل جيب جهة وانا جهة. غادي نجري نجري عليهم نجريهم ونجيبهم عندنا. Okay كنا حنصطحهم برك. ما كنتش معنا في. لا مانيش معاك. هاكا جيبوا جيبوا، غادي نجريهم غير. لا لا، شوف كل build غادي نجريهم غير. كاينه وحده لتحت. شو اللي عندي هنا؟ اضرب. ال center راي عندنا. اروح اروح. غادي تبلع، تقدر تبلع كيما ال battle royale شاطر. طيب اروح، تبعوني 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 حموك، تبعني حموك. اروح اروح نيلون. ما انت toujours تديزوش. احكي. Sorry sorry، خليه هنايا، هنا نلعبوا. خليه هنا، ال center راي عندنا. رحت في رحبه؟ صحيح، تجبد واسمه، تجبد torrent. سويتشينا برك باش نكملوا الفيديو برك، مستنى. Okay. انك هبلتو وسط. Nice. والله ما سمعتك ارمي، شو قلت لي؟ سويتشينا باش على الفيديو برك. صح، واش الخير ولا هنا؟ ال augment ça dépend شي يعطوك، قرا كل حاجة وشوف لي اللي تاعك. كاين Rumble Rosin using an ability heal your for 2% max health, gain the first strike and dark harvest keystone rune, gain massive increased damage and burn mother burn burn. يا شو ارمين، عاود غير بارطاجي لي. دقيقة برك، mais parce que ريكوردي en même temps. ديري هذا هيلا الضربة ب auto attack باش تدير، راهم يدو فيه هما منا، راهم يدو هذا يعطينا شيء. ديري لا، راه ديري معايا هنا shield و cool down، ضرب هذه. كتلة كتلة، اقتل هذا اقتل هذا، هم isolé. هذا c'est bon. لازم تخش النار قاعد تخدم. لا روح فوت فوت normal تستولي. ما نقدرش. نجبدو عندي. متى ايوه nice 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 nice. اب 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 وني جبت ال ulti وليت strong. tanky tanky خير. tanky خير oui. c'est bon بارطاجيت لك مستر نوب. يمشي؟ voilà يمشي ماشي هضر. واه واه هاك ميوتي على جال الفيديو تاعك. انا عباك على بيكي داريس اجل لي stack داريس ملي شوية جاية لو كان يبدا ستاك فيك c'est دروك راه عندنا ulti ça y est نكاروهم. ايه هذا شوية اللي جاية. جاية شوية مع عمل زهر. ايه جوج جايين تاع الصح. دخلني نسالك. يدهل ما قدرتش نسلكك كاع. نجي في ال ulti تاعي. او فيري لو ما عندوش ulti مالزا. اكيد ما عندوش ulti مالزا. okay nice ال deuxième جاية حاجة. جاية بس انا جاية حاجة. voilà nice nice. شبا جيبه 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 ارواح. اوه ايه اسرع. انا عدم دبزي ليش؟ what the fuck بزاف عطاونا دراهم حق ال item. شا Trinity ولا Goredrinker؟ ولا Divine Sunderer؟ Trinity شوف مليح لا تعرف تستاكي ماب. Goredrinker مليح بس فيه ليك ثاني. زعما ب Trinity خفيف ثاني. فيه attack speed الاخر ما فيهش attack speed فيه ال health. نجيبو Trinity هاي. انا جيبينها ملاح دوكا. انا جايبينها انا ال deuxième انا 18 HP. زعما ماتوش هذوك الاولين اللي يربحونا. وهذه شا هي هذه؟ هذا الكلب هذا يعطاكيك éviter دايرين des obstacles في la map. اللي ذكرت يعطيك cooldown. راهي هذا هذه الحشيشه وين ما تشوفها اضربها maximum يعطيك شي يعطيك cooldown. عملنا حرز الكلاب هذو يعطاكوكم تقول شو اصحاب. يا nice ريح في ال centre دوك يجوا عندنا كي نبلعوا عليهم نكتبوهم في الضيق. هم مرحبا بكم في الموت قول لهم. عندك شحال وليد؟ على من موت انا؟ اي موت هذا؟ الله يسلمك. nice. ما فهمتش على ما ستاكيت والله ما فهمت طولت. ستاكيت لا كانت couleur مبدلينها رديناها زرقاء كلها. صح شا هذا؟ عندي Courage of the Colossus Jeweled Gauntlet your ability can critical strike gain a shield scaling with the max health after immobilizing an enemy and champion. هاي مازالوا هما دوك مكلاسين الاولى. لا نبحوهم هذوك هما لا هذا نبحوهم. هاك كوبريني شوف خليه مات ما ظهر داخل معايا حي بس ينكسر ويتش رايه بس. اي بصح راني نعيه سر انا. nice. جو يقول لها والله واش يخرجوا الاخرين اللي tentacules يضربوه ولا هو كان بعيد. ايوا nice. ايوا دابا راهي bien. هون الدراهم. les mêmes items يا اخي، même rôle même كلش. واه كاين des items جدد مباكين انا دار des items كيما Spirit Visage زيد لها 50 HP، زيد لها 10 مال Spirit Visage. الولا كي غادي نطيحو contre كاين سميرة دروك. هذو الولا. OK سميرة سيرت. OK. يا الثاني direct خو بزاف. واه nice. اضرب هذيك بزاف tanky يا خو. عندهم combo حنونه على بالك. ني عندهم combo حنونه. نخرج نقتلها. سلام دوري. ابا هذه ulti تاعها هذه سميرة. كاين لا ما هذه بالدور هكذا تضرب. واه طلع عليها. nice. ابيزي يا علاوه. يا علاوه يا nice. GG هاي ربحناها. طلع اسمح لي يا باك دخلوا عليا كملوني انا على بالك. شفتها انا ذاك نروح full armor شريكي لي زايتم. ايوا وراهي ما كاش كاع les items. كاين كاع les items كاع. non ما كاش. دخل كاع les items و sélectionner catégorie تاع all items. ايه درت all item. شو تحاول واش يخرجوا لي كاع واسمو هذاك Thornmail. Thornmail كتب في la recherche ما خرج. كتب Thornmail تاقيلا كتب الاخر، كتب Bramble ما يخرجلكش Bramble، كتب Thornmail. ما كاينش composant. هاوليك هاوليك ديالي. ايوا Thornmail مليح ليها شوية هذيك سامين. شكون هذا؟ احبابنا هذا عندنا ملعبنا قطرة. موردي قيصر. وهذه اللي راهي في الوسط تضربه؟ ليك تضربها. سلكني برك. دي الموت انا مور لايكلي. قتلت واحد. استنى. اي لا غالب انا الاخر بدا يضرب على بالك. اسمه يكونتريني انا هو. واه يكونتريني انا يكونتريني واقيلا والله اعلم. First aid kit gain 20% heal and shield power. Okay, gain a warma protein summoner spell. Enemy champion apply burn that deal damage over time. عندك تاجت عندك. حيت انيفيا. حيت انيفيا. غادي نبلع على واحد ونكسله. وين ولاتك؟ في les spells تحتها. هي مع ماشي تقلع ليش les spells تاعي يا انا spectateur ما سيليكسيونيناش تضرب في spectateur à droite. OK شوف ال fight تاع كاين سميرة مع الاخرى كي داروا له بزاف صح. كاين سميرة واش هذا الرولي راهو اللي بيناتهم؟ هذاك كاش وحده من ال augments اللي داوها. augments اللي داوهم داروا لهم هاك. زيد شري ما تنساش. طيب ني full build. نربحهم ونصدموا عليهم برك. سيت هذاك كي كنت له يضربهم. سيت هذاك كي كنت له يضربهم. بوب. ولي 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 ما عنديش وقت. نموتو في زوج هكا. يا seriously أو باين. ما فهمتش le stack تاعي ما حبش يستاكي 5 stack، فاهم؟ justement بصح بصح ستاكيت انا 5 stack اللي ما بانتش، ما فهمتش. لا لا وان شوتاتك قبل. شريت Anathema. شري هذه اليد وديرها في سميرة كي نبدو ال fight، ما كنت ما توانشوتيش. ما يد زرقاء Anathema. نديرها فيها. الا قلنا تلعب حدايا باش نجبدهم ونشوف نديرو لهم. كملوني يا اخو، ما والو بزاف damage يا اخو. على ربي حتى ال pick تاعنا محطينا لتحت كاع. ياه في زوج نكراهم. بت niveau 3 ما عندك ما تجيجي ياك فاهم، surtout في زوج des assassins شايف. كاين assassin في زوج عندهم dégâts، وراه عندي كيما نقولوا انايا ال cooldown كبير بزاف. اوكي ساوني ديرها. صح automatically fire a boomerang at the neighboring enemy every 7 seconds. Your team first death each round explodes dealing massive damage. Gain attack damage scaling with your attack speed. No. طيب هذا. Let's see if it pays off for 'em. بحرت ليا. وشن؟ يا الله. فوكيسي الاخرى. شلون؟ كسموها هذه. انا ما عنديش فلاش، راح لي فلاش. حي. عندك les abilités؟ اضرب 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 الاخرى. داشي نجيب داشي فيه. والبلاي. بعد يبدا يعضك يو. يبدا يعض. هذيك من بعد. صباط. ارمي. لازم ارمي. الفلاش هذا وين جاني قبيلة ما عنديش. لا هذا وين جاني يا اخوان. لا normal normal. لا partie بلا فلاش ما عنديش كاع لتحت بقات لي. فهمتني؟ هاي الاخر باش نونطريني وما عندناش زعما يحقروا بينا هنايا جاب لي ربي. فيورا؟ ضرب كيشوف فيورا. هذيك فيورا كي الاخرى في زوج. اذا ندخلوا فيهم. يورا ما تنساش باللي غير تستنيها يجينا. طيح فيها هي، طيح فيها هي. راني معاها. Fire's closing in. Watch out. مامو تاعك هذاك. غادي يقعد يهرب لك. ها Almost شابه. يلا. شو تقول لي داريوس نجيب له جينزو الرابيد؟ غادي نخمم، انا نخمم في جينزو مانا، وني نخمم في ترينيتي فورس، والله اعلم. لا نخمم في الايطاليتي تاني، في الاكليبس هذاك مليح. ني بغيت تروح وان شوت. فيها كولون كبير بزاف. امون ماكسيها. زبل اون بيرسون شريف. ها ما عنديش فلاش، عندك فلاش؟ عندي فلاش وي. انا ما عنديش يا اخو، des fois يروح لي فلاش ما فهمتش علاه. هني فلاش فارغة ما كاش كاع. شوف cooldown ام بصح ما كانش. وعلاش ما باليش؟ ما على باليش هنايا. تا ronde من ronde عندك، انا ronde عندي ronde ما عنديش. Bon سبيكتاكتي واحد اخرين طاحوا عليهم منا. ربحنا بارتيات ولا صرنا؟ هذه الاولى خسرنا زوج. ولا خسرنا زوج. صح. اش هادي؟ Your dash, leap, blink or teleport ability gain 150 ability haste. Casting your ultimate also make you invulnerable for short duration. Gain increased damage, healing, shield and ability haste, but you cannot use ultimate ability. ما نقدرش نشرو نص item. دوكا فلاشة عندي. دوك مانيش عارف دوك فيورا ولا اخر. فيورا. نقزو الفيورا كما قبيلة. بول فيورا خو. مات هذاك رحمي. شمات ريكوفري عليها كاع شكاين. ريكوفري عليها بزاف. ربحت الوقت complet باش تهيلي وكلش. معليش. صح علينا. Bon، سامي build armor. Okay انا راح نشوف منه. مش فوقاتو. اي على ربي. لا الاخرى هذا ما عنديش فلاش. Okay نهيل. جايح. عندك ايدي لا؟ هو عنده داشي عنده. ادي دي الاخرى دي. شو مازال ماكش شاري dégâts؟ لا راني شاري يا. دي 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 الاخر. صحيح. العب ام في ام معاه 6 سنين جريكي. لا راني شاري، شوف dégâts واش راني شاري، شوف dégâts dégâts déjà بالعكس. صبر شوف صبر صبر صبر. It's on the scene. Zet has joined the fight. فيورا شريكي هذاك نلتاولو نربحوه. يا كملتني شريكي، اضربه اضربه هو اضربه هو. الله يرحمه. دربو الاخر. كملتني شريكي كملتني. فهمت انا كيفاش كملتني هكذا؟ والله ما فهمت. دارت لي ulti السلام عليكم direct. مازلنا في الاخر ولا بتنا؟ انا ال deuxième. لا، مازال. 18 الاخرين. When you are ally drop below 13%, trade some of your heart for a shield on your ally automatically. Blitzcrank hook every 12 seconds nearby enemy. ايوه hook تاع Blitzcrank شريك. هذه مليحة. Time's up, fighters. ياسو ايوه. يونا okay. C'est bon. جيب لنا Blitz. فوكيسيناش ما فوكيسيناش. شريكي هذا كيفاش ما ماتش؟ والله ما فهمت، والله ما فهمت. لا عرف فيورا ولا اخر مضيع حاله. نشوف. Krog eliminated. C'est bon. تيراونا troisième place. Allez allez l'équipe, voilà donc نحبسوا لهنا. هذاك هو، ان شاء الله عجبكم le mode. Le mode راهو disponible و déjà فيه normalement rank، فهمتوا؟ داروا فيه rank وكلش غير كيما TFT كلش. Alors واش نقول لكم، merci déjà منصور، ميرسي مستر لوك. Donc نتلاقاو في فيديو واحدة اخرى ان شاء الله تكون عجبتكم هذه la vidéo، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Peace.